السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا النهاردة شخصية يعني من الناس المحترمة اللي بدت جديد في موضوع النجارة واليوتيوب، المهندس أحمد رأفت. قول حاجة. مساء الخير عليكم. انا عمري ما تخيلت ان انا هصور فيديو في المكان ده، المكان اللي انا اتفاجئت انه بيتعمل فيه حاجات حلوة كتير وهو قد كده. أهم حاجة إن هو حاطط كل حاجة. طبعا المهندس أحمد من الناس اللي بادية جد وبتعمل حاجات حلوة قوي يا جماعة على القناة، ما بقالوش كتير بادي. مهم جدا انه الناس تتفرج على الحاجات اللي هو بيعملها لأسباب كتيرة، لأنه طريقته علمية وطريقته حلوة وبيساعد ناس كتيرة جدا اشتغلوا في موضوع النجارة، ناس مصريين. من الحاجات اللي حبيتها فيه ان هو بيدي يد العون بيسموها لناس كتيرة جدا، يساعدهم يظهروا، يساعدهم ان هم يقدروا يبيعوا صمم منشار شريط 100 وهو الراجل ده يعني 100 في منشار الشريط. عندي منشار شريط هنا محتاج تظبيط، فانا هستغله ان هو يظبط لي. عايزين النهارده هنعمل حاجه حلوه، نسال اسئله. اوكي، برضو الناس تحب تعرف حاجات عننا، نسال السؤال. انا هسالك اول سؤال وبعد كده هم 14 سؤال في السريع. ايه رايك؟ ونكرر الاسئله مع بعض. نكرر الاسئله. موافق. يلا بينا. موافق جدا. هسالك اول سؤال. اتفضل. امتى اكتشفت موضوع موهبة النجارة عندك وعرفت ازاي الموضوع ده؟ انا هوايه النجاره موجوده عندي من وانا في اعدادي، لكن طبعا كنت بستعمل مناشير يدوي من شرق اركات وبتاع، وما كنتش شاغل بالي قوي بيها يعني. لكن لما خرجت المعاش قررت ان انا اعمل ده ليست، وكان على راس هذه الليست او القائمه ان انا اعمل ورشه نجاره في البيت عندي. 100. اسألني نفس السؤال بقى اجاوب عليك بقى احلى اجابة. وانت امتى اكتشفت ان عندك موهبه النجاره وعرفت ازاي؟ عرفت بالصدفة. كنا كنت في مصنع وجايبين منشار صينية، والمهندس اللي جايبه ما كانش بيوريهولي ليه، فانا جربت بقص بيه لقيت الموضوع حلو قوي. انا لغايه من 5 سنين ما كانش عندي مفك في البيت وما كنتش اعرف اعمل اي حاجه في اي حاجه. اكتشفت الموضوع ده ومن يوميها موضوع المنشار، وان انت ممكن تاخد حاجه زي الخشب وتخلق منها حاجه تخدم الناس وتخدمك، دي بالنسبه لي حاجه حلوه. طبعا. السؤال التاني بقى مين اللي سأل التاني، انت ولا انا؟ لا، حضرتك اللي هتسال دلوقتي. ايه اول معده اشتريتها بعد ما قررت تعمل الورشه؟ وانا ما اشتريتهاش، هي جات لي هديه. ايه كانت هي؟ من شرق اركات، مع انه كان عندي واحد تاني بس مراتي قررت. يدوي ولا معده؟ لا بوش. بوش. لقيتها فاجئتني في عيد ميلادي بمنشار اركات، لان كنت عامل بيت كلب قبليه عامله بمنشار يدوي، فشافت قد ايه بعرق وتعبان وكده، فقالت الراجل ده مسكين. جابت لي منشار اركات وبعديها بنص ساعه طلبت مني حاجه اعمله بيها. لا عادي ده طبعا. انا اول حاجه جبتها كان نفس المنشار اللي شفته عندي في المصنع. جبت المنشار وقعدت اقص بيه، كان هيعمل لي مليون مصيبه لان ما كنتش عارف موضوع ان هو ممكن يقرص على السلاح ويرد في وشك وحاجات كده. ومن ساعتها، من لما عملنا بقى قناه الفيديو، كان بالنسبه لي يا جماعه مهم جدا نوصل المعلومات دي عشان لما الواحد يبتدي ما يعديش بالحته بتاعت ان انت حاجه ما تكونش عارفها، وخاصه زي ما انت عارف طبعا ان هي يعني لازم الواحد يبقى مركز جامد جدا قبل ما يعمل اي حاجه. زي موضوع سلاح الخشب في الصاروخ بالظبط كده. يعني لازم يا جماعه الواحد بيخلي باله عشان تتمتع، وانت عندك 2 هواه هنا، احنا مش محترفين، فبالتالي عشان تتمتع بحاجه في بيتك الامان نمره 1. اكيد. السؤال، ايه اسوأ حاجه جبتها في الورشه وندمان عليها؟ الفرع الكهرباء، عايز ارميها، مش عايز اشوفها، حاسس انها ملهاش لازمه. اعتقد ليها استخدامات عند ناس معينه، انا بشوف ناس كتيره في السوق بيستخدموها. عاده الناس اللي بتعمل حاجات خارجيه ما اعتقدش بيبقى عندهم معدات وهم بيشتغلوا في برجوله في بيت في الساحل مثلا، اعتقد. انما انت داخل الورشه ما اظنش ليها لازمه. لا، يعني انا بحب الفرع اليدوي اكتر. يعني الفرع اليدوي، اصل الفرع انت هتعمل بيها حاجه صغيره. الفرع الكهرباء انا شايفها انها بتبوظ الخشب بالنسبه لي، مش عارف ليه. اعتقد للحاجات كمان الدقيقه انت مش محتاجها قوي، وخاصه ان احنا بنعمل حاجات يعني. انا اكتر بقى معده ندمت عليه. لا، حاجات كتيره جدا. انا ساعات جبت معدات ملهاش اي لازمه كتير، بس لو اتكلمنا على حاجه انا ندمان عليها وهي حجم الورشه.
انا بالنسبه لي الورشه كانت صغيره جدا، اللي بيجي يشوفها الحقيقه هي اصغر ما بتبان في الفيديو حتى. والله احلف ان انا مش مصدق ان انا في هذا. هقول لكم الابعاد بعد كده، هقول لكم الابعاد. فبالتالي انا كان من اول يوم كان لازم اعمل حاجه اوسع بتديك راحه وامان. ليه؟ عشان ما تتكعبلش في حاجه او كده. انما انا بحاول اظبط على قد ما اقدر ان هي في البيت اي حد انت عارف ممكن يعملها في بيته، لو فوق السطوح في البدروم يعني ممكن تلاقي حته مساحه قد دي. هي على فكره هي 4 متر في 3 متر، انما عشان مليانه معدات كمان وبنش ومنشار وحاجات زي انتوا شايفينها، فالهواء تبان انها صغيره، بالظبط. تبان انها صغيره. ايه السؤال بقى؟ انا مين اللي هيسال التاني؟ انا اسالك بقى، حلو. ايه اكتر نوع خشب بتحب جوز. تشتغل بيه جوز. دايما؟ لا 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 الجوز. لا, لا على طول. الجوز احلى خشب يا جماعه ربنا خلقه، اعتقد يعني ربنا سبحان الله. الجوز ده جميل جدا، وتعمله بالزيت كده بيدي لون الخشب البني الجميل. وكل الاخشاب طبعا حلوه يعني، كل الاخشاب فيه منها، بس الصناعي انا ما بحبهاش، انما الجوز بالنسبه لي هو المفضل. بالنسبه لك بقى؟ بالنسبه لي انا مصري. ايه؟ موسكي. موسكي. لا العزيزي طبعا. العزيزي. العزيزي جميل، هو بس حلو في شغله، حلو جدا في شغله، في النقشه بتاعته، التفجيره بتاعته. لكن طبعا مع غلو الاسعار الواحد بيضطر يشتغل بموسكي، لانه يعني هنقول بنضحك على نفسنا ان هو نفس الشكل لكن مش هو. العزيزي حاجه تانية. العزيزي حاجه تانية. اللي ما يعرفش يا جماعه العزيزي، هنحاول نحط لكم صوره هنا للعزيزي. عندي حاجه فوق هنا، انا بنجيب لكم حته. لو دورت على النت العزيزي هتلاقيه، اعتقد مفيش مشكله. طيب السؤال اللي بعده. اتفضل يا باشا. ايه اقرب معده بتحب تستخدمها؟ منشار الشريط طبعا. طبعا انت معلم في منشار الشريط. منشار الشريط. وايه اكتر معده بتحب تشتغل بيها؟ ايه منشار منشار الطاوله. منشار الطاوله. منشار الطاوله تقدر تعمل بيه حاجات. دايما بقول لو واحد، طبعا هو اخطر بكتير جدا من منشار الشريط. صحيح. منشار الشريط جميل جدا برضو، انما منشار الطاوله بحس ان انت لو عملت جيجات وحاجات تقدر تستخدم مليون الف حاجه بيها، وقوي، ويعني ما اعرفش يعني بستريح كده وانا شغال عليه مع انه خطر. السؤال اللي بعده. ايه هواياتك الاخرى يعني ممكن تكون وثيقه ليها علاقه بالنجاره؟ لا رد انت بقى، انا اللي رديت المره اللي فاتت. انا اللي ارد؟ انا هواياتي هي دراستي اللي هو في الهندسه الكهرباء. تمام. وشويه ميكانيكا، فبحاول استغل ده في بعض الحاجات. يمكن انا عملت مخاطه هي فيها ميكانيكا وكهرباء وكده، الحمد لله لغايه دلوقتي ما فجرتش السد العالي بتوصيله كهرباء غلط، الحمد لله يعني. ايه بقى اكتر هوايه وثيقه الصله بالنجاره؟ بصوا يا جماعه، انا هواياتي ما اقدرش اعمل هوايتين في وقت واحد، لانه انا باخد الموضوع جد جدا وبياخد مني وقت ومجهود، ويعني ببقى الواحد كده متحمس جدا بالهوايه، وده عيب وميزه. العيب ان انا بقعد كذا سنه وبعد كده ممكن اقلب على حاجه تانية. كنت بركب موتوسيكلات قبل كده كنت بلعب رياضه مديها كل وقتي. فاول ما ببطل هوايه للاسف، وده اللي مخوفني جدا يا جماعه، ان لو واحد بطل نجاره مش عارف يعمل ايه. بس الهوايه النجاره جميله، ان احنا ممكن نعملها لغايه ما ربنا يفتكرنا. جميله طبعا. عمرك ما هتلاقي نجار غبي. خدت بالك من الموضوع ده؟ حقيقي النجارين كلهم في منتهى الذكاء. مستحيل تلاقي نجار مش ذكي، لانه شغلهم كله محتاج تفكير وهندسه ومقاسات. فدايما النجار تخلي بالك من النجار، يعني النجار مهم يعني. النجار مهم. لكن هواياتك اللي مش بصله قوي هي الموتوسيكلات. الموتوسيكلات ورياضه، لعبه رياضه كده مفيش داعي نقولها. مشكله يا جماعه، لانه برضه في هوايه موتوسيكلات هنا يعني. اتفضل يا باشا. طيب لو التاريخ رجع بيك لورا، كنت ابتديت تكون الورشه امتى؟ سن كام؟ هو طبعا سؤال صعب جدا، لان انا حياتي المهنيه كانت واخده كل وقتي. لكن كنت من قبل ما اتجوز كنت اعمل العفش بتاعي بنفسي على الاقل، اوفر فلوس قد كده. كنتش زمانك متجوز لغايه دلوقتي. كان زمان صرفت كل فلوسي على المعدات. كان زمان الموضوع باظ. لا حقيقه انا عمري ما فكرت ان انا اعمل ورشه الا لما خرجت معاش. يعني فكرت هعمل ايه، يعني هقطع شجر، العب في الجنينه، هعمل ايه. لكن فعلا فكره الورشه جات لي يوم لما تميت سن ال60.
نفس السؤال كان بقى. نفسي اعملها من زمان يعني، بس لا ما يعني انا الحمد لله زي ما بقول لك بحب اخد المواضيع جد جدا. يعني لو انا هبعمل حاجه يبقى لازم بعملها الى النهايه. تمام. بيسموها بالانجليزي بيسموها اكستريمر، يعني Extremer. ياخد الموضوع لنهايته. فبحب اخد جاء في وقتها بقى لي دلوقتي كام سنه، 5 مثلا اعتقد. ما اظنش كان هينفع اعملها قبل كده، ما كانش صعب. الموضوع بالظبط كده. طيب بتقضي وقت قد ايه في الورشه؟ في ناس معايا في البيت ممكن هيشوفوا الفيديو ده. ممكن في ايام بقعد فيها بال 14 ساعه على فكره. مش مهم ان انا اعمل شغل نجاره قد ما انا بحب اكون موجود في المكان، لان ممكن وانا قاعد مجرد اتفرج على المعدات تصلح على حاجه، الخشب بتفكر في حاجه. بتفكر في حاجه دايما، فبقعد وقت طويل يعني. لكن مفيش يوم ما نزلش فيه الورشه، ده مستحيل. الحمد لله يا جماعه ان انا الورشه في البيت طبعا، واحمد بيه برضه ورشته في البيت، فبالتالي بتبقى سهله. هي الفكره كلها ان انت بتقعد في الورشه. اللي عيب اليوتيوب يا جماعه من احد عيوبه ان انت ما تقدرش تشغل الموسيقى او الحاجه اللي انت عايز تسمعها وانت بتسجل. بتدي لك مخالفه وحاجات زي كده. انا بحب اسمع حاجات وانا شغال، دي بتضايقني شويه ان انا ساعات كتير قوي بعمل حاجات وما اسجلهاش عشان اليوم ده عايز اسمع حاجه وانبسط وكلام من ده. انما مش عارف يعني، السؤال صعب شويه بالنسبه لي. ما تقدرش تقول بتقضي وقت قد ايه؟ في الايام العطلات لا، في اليوم كله، في اليوم من كله الصبح لغايه بالليل. ايام الاسبوع عشان بشتغل لسه، فبالتالي ممكن اخش ساعه بعد الظهر، ببقى تعبان جدا بعد الشغل. انما بس جمعه لازم تنزل كل يوم. جمعه وسبت في الدم يا جماعه، في بيبقى الدم. في الدم. ايه السؤال اللي بعده؟ 10 لا 10. امتى قررت تعمل قناه على اليوتيوب وايه السبب؟ هتصدقني لو قلت لك؟ احسن. امتى؟ ربنا يكرمك. اول قناه عربي ابتديت اتفرج عليها في اليوتيوب في مجال النجاره كانت القناه بتاعتك تينز. ربنا يكرمك. طبعا كنت بتفرج على قنوات اجنبيه، لكن لما اتفرجت على القناه بتاعتك ابتديت اتفرج على القنوات العربي كلها. وكنت عايز اغطي الجزء ده، يعني في جزء تنميه موارد بشريه اللي هو دعم الصناعات الوطنيه المصريه في مجال ادوات دي ومعدات احلى حاجه النجاره. عندك، دي احلى حاجه في القناه عندك. اتجاهي كله في هذا المجال، حتى زراعات اشجار الاخشاب المنتجه للاخشاب في مصر ده برضه جزء من اهتماماتي. بتفرج على كل فيديوهاتك. الابداعات بتاعه الشباب اللي بيعمل ادوات، اللي بيعمل، ما عنديش مانع اروح اصور في اخر الدنيا، لان فعلا الحاجات دي كانت ناقصه في القنوات العربي. والحمد لله عرفت الناس على بعض المنتجين المصريين اللي انا فخور ان البلد دي فيها الناس دي. لا، فيها ناس زي الفل، فيها ناس زي الفل. وحضرتك بقى امتى قررت تعمل؟ انا عندي اصحابي قعدوا يزنوا عليا، يا جماعه اعمل قناه مالهاش علاقه بالنجاره. مش بهزر، انا بعمل نجاره بس عمري فكرت اعمل قناه. كانوا قالوا لي اعمل قناه عشان بشتغل في التصدير والحاجات زي كده، فاعمل قناه تشجع وتقول للناس ايه الاجراءات وكده عشان التصدير، يعني تبقى الموضوع فيه ايه معلومات. لغايه ما في يوم عملت حلقه واتكسفت جدا، هي اول حلقه اللي عايز يرجع يشوفها يعني. طب كان اسمها ايه؟ مش فاكر. كان حاجه بخصوص انواع الخشب او حاجه زي كده، وكانت اول حلقه وكنت مكسوف جدا ومحرج جدا وما قدرتش اشوفها ومش عايز اشوفها وحاجات زي كده. انما لما بتاخد عليها اكتر حاجه بتخلينا الناس ما تعرفش يا جماعه، اكتر حاجه بتخلي الواحد يكمل في موضوع القناه ايه؟ الناس لما تبقى فيه انتر اكشن، في تفاعل. بتقول لك حلو، بتقول لك وحش، بتقول لك لا غير الحاجه دي، لا الله ينور اتعلمت منك مش حاجه. مهم هتقول ايه، المهم انك بتقول انك شفت واخدت بالك من تفاصيل كمان. بالظبط. اهم حاجه الواحد ممكن يتعلم حاجه قد كده، لانه خلي بالكم احنا هواه، الناس المحترفه مش الهدف بتاع القناه بتاعتي على الاقل. انا بتكلم عن الناس المحترفه، انت عارف بيبقى عندهم يعني عندهم خبرات وصعب يتغيروا، والحاجه اللي عارفينها احسن مني اكيد مليون مره عشان ابتدوا هم صغيرين. انما لو حد بادئ جديد، انا ده اللي بيهمني، انه الناس اللي بادئه جديد تتعلم الحاجه صح، السيفتي حاجه زي كده. صحيح. ايه اللي بعده يا باشا؟ شايف مستقبل اليوتيوب عامل ازاي قدام الصراع رهيب مع منصات التواصل الاجتماعي زي مثلا اسمه توك توك تيك توك. لا انا شايف مش يعني مش حتى اليوتيوب في صعوبه جدا ان انت تستمر عليه. زي ما بقول لكم كده، ومهندس احمد برضو نفس الحاجه يا جماعه، احنا بنعمل الموضوع ده هو
حبا في ان احنا الناس بتتكلم معانا وبنكلمها وما بتعجبهمش وبتعجبهم، انما هو صعب، هو بياخد وقت كتير جدا ومجهود كبير جدا، والمردود بتاعه ما هوش زي الناس ما هي فاكره. احنا ما بنرقصش يعني عشان الناس تتفرج علينا كتير، المشاهدات مش كتير. انا بالنسبه لي هيبقى بين يوم وليله هقرر ان انا اتوقف. ممكن يكون الاسبوع الجاي وممكن كمان 10 سنين، انما الواحد ساعات بتطلع في دماغه كده. هشكر الناس ساعتها واقول لهم شكرا. اللي قدرت اقوله انا عامل 350 حلقه تقريبا على مدار سنتين، سنتين ونص. 350 حلقه واخده مني مجهود، واعتقد الواحد بيغطي كل حاجه. اول ما هلاقي نفسي مش قادر اقول حاجه جديده شكرا واعتذر للناس. معلومه يا جماعه عايز اقولها برضه، علشان في ناس كتير بتبقى الحكايه دي غايبه عن ذهنهم. الفيديو اللي انت بتشوفه في 10 دقايق انا او حسين او محمود او علاء بيه او اي حد بيعمله، لو عرفتوا بيتعمل في قد ايه اصلا انتوا هتتخضوا. الجهد رهيب، الجهد ده علشان توصيل المعلومه. ومالوش علاقه يا جماعه الفيديو حلو او وحش، يعني ممكن عادي جدا تقضي يوم كله هيطلع الفيديو وحش محدش هيشوفه. احنا بنتكلم على الجهد اللي بيتاخد. عشان كده حتى غيرنا اي حد بيعمل حاجه لو ما عجبكش سيبه وامشي، انما ما تضايقش حد دايما ان انت تشوف له حلقه هو مش موفق فيها وتضايقه نفسيا او ما اتعلمتش منها حاجه. مفيش حد ما بيتعلمش حاجه، انا بتعلم من اي حد. انا اي حد بشوفه بيشتغل قدامي بلقط منه حاجه، من اي حد، حتى لو واحد لسه بادئ يا جماعه نلقط منه حاجه. فمفيش حاجه اسمها كلنا بنتعلم، وفي حد يعني بيفهم كل حاجه؟ كلنا كده حبيبي. طيب كيف هي نظره المجتمع في بلادنا الشرقيه بعد يعني هوايتك للنجاره؟ ما اعرفش ليه الناس بتستغرب من الموضوع ده. طبعا هو اصعب حاجه يوم لما يكون عندي اجتماع او صوابعك فيها غيره، ولازم دايما لا مش غيره بقى كمان الاصعب صبغه اسف عفوا. ولازم الحظ يا جماعه قبل الاجتماع بيوم، ده لازم، ده اساسي. تلاقي نفسك ايدك رايحه على الصبغه علشان تبوظ، تلبس جوانتيات زي ما تلبس لازم في الاخر كده وتقعد تعمل كده وبتاع، وانت ده حنه يا جماعه اصل صباعي متعور يعني. خلاص الناس عرفت. في ناس بيبقى ليها نظره غريبه شويه، لكن اللي بيعرفك وعارف هواياتك وبيخش ورشتك فعلا بيتاكد ان هي هوايه وبيدعمك فيها. لكن معظم الناس بتبص لها على انه يعني مجتمع شرقي، في نظره في بعض الاحيان بتبقى غلط. بص احمد بيه، لا انا لقيت الحمد لله لقيت مسانده من ناس كتيره نفسها تعمل اللي احنا بنعمله. يمكن ما عندوش الوقت او يمكن ما عندوش المقدره، بس ناس كتيره يعني اول ما بقول لهم انا بشتغل في النجاره بعمل حاجات وبتاع ما بيبقوش متخيلين حجم الموضوع. انما لا، في ناس اعتقد 90% من الناس نفسها يكون عندها حاجه مش نجاره، يعني اي هوايه، اي هوايه ثانيه تقلل من الضغط اللي احنا بنشوفه في حياتنا. فوجود هوايه في حياتنا دي حاجه مهمه جدا، بتفصل مشاكلك الاسريه، بتفصل عن مشاكلك في الشغل، بتفصل عن مشاكلك الماديه، بتخلي يعني بتقضي لك كام ساعه كده بعيد عن كل المشاكل. اعتقد ان الناس لقيت انه في ترحيب كتير. ومعرفش ليه النجار ليه شكل، ما لسه بقول لك النجارين دول اذكى ناس ممكن تتعامل معاهم، عشان فنانين والراجل بيبقى عنده حسابات وبيفضل مخه شغال لسن كبير عشان يستخدمه. عايز اعمل البتاع ده يروح ماسك ورقه وقلم يكعب الخشب والنقل في لحظه تلاقيه حاسب لك كل حاجه. ايه المعده اللي نفسك تجيبها لغايه النهارده؟ انا جبت كل حاجه ولسه ما حصلش نصيب. مرض شراء المعدات انا مصاب بيه طبعا، ما بتتوقفش عند حاجه معينه، كل حاجه ليها الاكبر منها وليها الاغلى منها. انا الورشه عشان عندي صغيره كان نفسي اجيب رابو او جوينتر، ده مهم جدا بالنسبه لي بس ما عنديش مكان. فدي اعتقد ان شاء الله لما يكون عندي الفرصه، بالاضافه الى فاستول في حاجه معينه عايز اجيبها من عندهم، مشوار ديسك بس غالي جدا ما اعتقدش هقدر ان انا اجيبه يعني في المستقبل القريب. انت نفسك تجيب؟ نفسي اجيب مكنه تخانه صناعه مصريه من الخشب، وبوجه كلامي لواحد هو عارف نفسه كويس، في درام اشرف المرسي هيعملها ان شاء الله. هاخدك انا وانت ان شاء الله توديني عنده نتفرج عليه ساعه ما بيخلصها. خلاص اتفقنا. نعمل له حلقه، يعني حلقه زي دي كده عنده. اتفقنا. نفسي اشوف معدات، نفسي اشتري معدات نجاره مصريه معموله من الخشب زي ما جبت منشار الشريط اللي معمول من الخشب ان شاء الله. وعندنا خطه. اخر سؤال. اتفضل يا باشا.
شايف نفسك فين بعد 5 سنين من هوايه النجاره؟ انا ما اعرفش. يعني لو فضلت عايش انا اتمنى بجد، اتمنى ان انا اقدر اساهم في تكوين مركز تدريب للنجارة والدهانات، ونهتم بالصناعات المصرية الأصيلة في مجال النجارة، الأرابيسك والخراطة. مش هقول كلمة تاني. ارابيسك اقول لك اكتر من كده؟ لا طبعا ده حاجه يا ريت. انا بالنسبه لي بالنسبة لك بقى كمان 5 سنين او كمان، انا اهم حاجه بالنسبه لي يا جماعه افضل عندي ال10 دول موجودين. دي مبدئيا صحيا كمان 5 سنين اتمنى يكون الواحد افاد على قد ما يقدر من الناس، بغض النظر استفاده صغيره استفاده كبيره، يبقى الواحد عمل اللي عليه بالايام. ما عندكمش فكره لما الواحد يبقى ماشي في حته وحد ممكن يعرفك يقول لك انت بتعمل كذا، دي بالدنيا يعني حاجه ما تساويش. او اللي بيكتب لك في تعليق ربنا يبارك لك، او اللي بيكتب لك في تعليق ربنا يبارك لك، دي بالدنيا بالدنيا وما فيها. يعني الموضوع ده يا جماعه مهم قوي، بتفرق مع الناس اللي بتعمل الحلقات. دول كانوا 14 سؤال، اتمنى ما نكونش طولنا. انتوا بقى عايزين تسالوا اسئله اكتبوها في الكومنتات وهنجاوبكم عليها. طيب انا قبل ما ننهي بشكر باشمهندس احمد. ما عندكمش فكره انا سعيد قد ايه، او اعتقد واضح عليا ان انا اتشرفت بيه. جالي قعدنا مع بعض وبنتكلم في هوايه ممتعه، فان شاء الله الزياره الجايه بروح له وناخد بعضينا نروح لايه 100 غمر. 100 غمر ان شاء الله. انا كمان مبسوط جدا واتشرفت بدعوتك ليا النهارده. يمكن في اصدقاء مشتركين كتير أكيد. لكن احنا اول مره نتقابل وتعاملنا بالتليفون والواتساب كتير. انا شاكر جدا حسن استقبالك. لا ازاي بس، بجد انا مبسوط. نورني. وانا جاي علشان هنظبط المنشار ده هقول لكم عارف يعمله ولا لا. بس هتقول عمله يعني. انا بشكرك جدا. الله يخليك. يلا.